مصيبة بالعينها. سبحان الذي خلقها، لك اللهم صل عليك يا نبي، لك كل شيء شفت بقر بحياتي ما شفت مثلها بتحلب هيك. لا اتوفقنا توفقنا، طلعت احسن من الجحشه بكثير. الحمد لله. الحمد لله. ولا جودة؟ ولك فزعتيني العمف عيوني عيونك اذا صحيح، ولك وقتي وجاية وقتي وفايته، اسعلي اعتصي طلعي صوت العمى بعيونك، طلعتي وراي مثل عزرايل. هلا النسوان بتبصبص علي وآمنا وصدقنا عينك زايغة، بس البقرة شبه. ما شايفة هالبقرة اللي جابها قديش عم تحلب له؟ العمى ما فغر على دلق حليب، دلق حليب، دلق حليب. خير شو جعزك؟ ما جاعزني غير انه حظه لهالجحش بيفلق الصخر، وحظي انا يا حسرتي. هلا اسعد كل ما جمع قرشين بجيب له شي شغله، اما انت كل ما صار معك مصاري بتروح بتجيب لي يا فروج بروسلي، يا اما هريسه، يا اما مدري شو مدري شو، من وين بدك تجمع مصاري وتجيب بقرة؟ ولك هذا ما اسمه بخل، اسمه جخ. يعني انا لما بشتري بشتري لاني كريم هيك، اما هداك اللي ما بيشتري لانه جربان وبخيل وايده كامشه. هذا ما بخل، هذا اسمه دبار. هلا اقول لك شغله ما بتزعل مني، انت عندك قلة دبار. ولك الحكي مناطق الله يقطعه لعمرك. روحي انقلعي انقلعي ولا لعم في عيونك مسقلك ثقيلة. بسم الله الرحمن الرحيم. صوتك هون، صوتك هون، صوتك هون، روح جيب لي من. شو اسعد افندي؟ ان شاء الله حليباتها عم يجيبوا حق اكلاتها. الاكلاتها وحق اوضتها نبعه، ما شاء الله نبعه. شقد كلفتك؟ ربعية 25. بديعة مو عندها باتا وانا شايل لي كم ليرة المحصول، يعني هيك بشيل. مع اساسكم ما معك مصاري، كيف هيك فجأة طلعت المصاري؟ اي والله هذول خبيناهم مع اسلنجو، وقلت له اسمعوا لاسلنجو، اذا بتشوفني انا واختك ميتين من جوعها ما بتعطيني منهم ولا فرنك. هيك يعني. هيك صارت. ماشي تتهنى. الله يرزقك مثله واحسن، حلو بقلوبه. يحموا لقلبك حم الهي.